اللهم صل على محمد وعلي محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك الأمان يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأسألك الأمان يوم يعز الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا وأسألك الأمان يوم يعرف المجرمون بسماهم فيخذ بنواصي والأقدام وأسألك الأمان يوم لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله ياك وأسألك الأمان يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار وأسألك الأمان يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله وأسألك الأمان يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منه يومئذ شأن يغنيه وأسألك الأمان يوم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلة التي تويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجي كلا إنها لزانة ذنعة للشواح مولايا يا مولايا أنت المولى وعن الأبد وهل يرحم الأبد إلا المولى مولايا يا مولايا أنت المالك وعن المملوك وهل يرحم المملوك إلا المالك مولاي يا مولاي أنت اللذيذ وعن الذليل وهل يرحم الذليل إلا العزيز مولاي يا مولاي أنت الخالق وعن المخلوق وهل يرحم المخلوق إلا الخالق مولاي يا مولاي أنت اللذيم وعن الحكير وهل يرحم الحكير إلا العظيم مولاي يا مولاي أنت القوي وعن الضعيف وهل يرحم الضعيف إلا القوي مولاي يا مولاي أنت الغني وعن الفقير وهل يرحم الفقير إلا الغني مولاي يا مولاي أنت المعطي وعن السائل وهل يرحم السائل إلا المعطي مولاي يا مولاي أنت الحي وعن الميت وهل يرحم الميت إلا الحي مولاي يا مولاي أنت الباقي وعن الفاني
وهل يرحم الفاني إلا الباكي مولاي يا مولاي أنت الدائم عن الذائل وهل يرحم الذائل إلا الدائم مولاي يا مولاي أنت الرازق عن المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق مولاي يا مولاي أنت الجواد عن البخيل وهل يرحم البخيل إلا الجواد مولاي يا مولاي أنت الموافي وعن المبتلى وهل يرحم المبتلى إلا المعافي مولاي يا مولاي أنت الكبير وعن الصغير وهل يرحم الصغير إلا الكبير مولاي يا مولاي أنت الهادي وعن الضال وهل يرحم الضال إلا الهادي مولاي يا مولاي أنت الرحمن وأنت المرحوم وهل يرحم المرحوم إلا الرحمن مولاي يا مولاي أنت السلطان وأنا الممتهان وهل يرحم الممتهان إلا السلطان مولاي يا مولاي أنت الدليل عن المتهير وهل يرحم المتهير إلا الدليل مولاي يا مولاي أنت الغفور عن المذنب وهل يرحم المذنب إلا الغفور مولاي يا مولاي أنت الغالب عن المغلوب وهل يرحم المغلوب إلا الغالب مولاي يا مولاي أنت الرب عن المربوب وهل يرحم المربوب إلا الرب مولاي يا مولاي أنت المتكبر عن الخاشع وهل يرحم الخاشع إلا المتكبر مولاي يا مولاي ارحمني برحمتك وارزقني بجودك وكرامك وفضلك يا ذا الجود والإحسان وتولي والامتنان برحمتك يا أرحم الراحمين.